دلوقتي هنعمل اول فيديو في قناتنا الجديده توك تشالنج، واللي هيعرف لكم على هوايتنا احمد سمير. احنا طبعا ناس جديده على اليوتيوب، فنعرف نفسنا. انا احمد سمير 13 سنه سباح. مهاب 13 سنه برضو سباح برضو. مصطفى اشرف برضو 13 سنه وسباح. تمام، دلوقتي احنا الفيديو ده يا رب يعجبكم وتدوسوا سبسكرايب. ورجعنا لكم تاني، ودلوقتي بس هنشرح لكم هو تحدي. التحدي كل واحد يشتري نوع من الحاجات من غير ما اقول التاني هنحط عليه بريق او كاب بتاع السباحه. وكل واحد هيدوق حاجه، لازم يقول اسم الحاجه وايه نكهتها. ايوه بالظبط. يلا بينا على التحدي. دلوقتي هنبدا بالتشالنج. سهل خالص. دي اول نقطه ليا. شيبسي كباب على الفحم. صح. تاني نقطة. ايه مش هي؟ كده؟ ايه ده؟ ايه ده؟ غريب اوي. توفي؟ اسمه ايه؟ نعم، اجيب اسمه ازاي ده؟ عارفه. مش دعوه. قولي الطعم بتاعه الاول. بالبرتقال. طيب ماشي، اسمه ايه؟ صعبة. مين اسمه ازاي ده؟ اكشن. لا لازم ياخد كله عشان انا كنت عامل كده. ماشي. صعبة. توفيكس. جرب بقى. أول واحد. بوزن. صح كده أول نقطة. طلع تاني واحد. اكشن. اكشن. ايه بقى؟ ده التالت بس اسمه بني. طب التاني عشان يا عم كفاية طيب.
بص انا لو استسلمت ما انت حاول اخر محاولة. منافسة جامدة. كده انت كده خسران بس برضه نشوف التالت. هو اسمه ايه ده؟ طبعا الله يلا ده بقى الجامد. كده 2 من 3 يبقى انا كده كسبان يعني. هيحصل في الايس باكيت تشالنج والساند باكيت تشالنج. بص معاكم بقى العقاب بتاع مصطفى. جاهز؟ جاهز؟ فوت تشالنج حاطين تلج بغباوه. بص قد ايه؟ يلا جاهز؟